السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير نتوما تشاهدوا في هذا la vidéo. رجعت لكم بفيديو جديد ببعض المشتريات اللي شريتهم من المعرض اللي راهو متواجد في مستغانم، اللي متواجدين في مستغانم. كاين صوالح بزاف شابين وبزاف كاين promotion. اغتنموا الفرصة لانه ما غد او غدوه راح يبلع ان شاء الله. اول حاجة كنت شريتها وعجبتني، كان عجبني هذا ال sac، جاي متين، جاي على الشكل يعني جلده جاي متين كما راكم تشوفوا. هذا شريته للام تاعي، كان خاصها واحد. فيه هنايا portefeuille جاي صغير، وهنايا فيه فقط هذه اليد، وهنايا شوفوا من الداخل جاي مقسوم على اثنين، وفيه هنايا سلسلة من الداخل. خلصته ب100,000 يعني 200. ثاني حاجة واللي كانت عجبتني في الاول مرة رحت له حتى اليوم رحت له، هذه تاع الخمارات كما راكم تشوفوا. صراحة انا هادو ما شفتهمش في مستغانم، لقيتها ب20,000 برك. تعلقي فيها خماراتك يجوا شابين ويجوا présentables، واهم حاجة انهم هي الخمار تاعك ما يتكمشولكش. ثالث حاجة شريت هذا le parure ولا هذا الاكسسوار اللي جاي في ال argenté، حاجة شابه و simple كما راكم تشوفوا. خلصته ب 130,000، خلاها لي 125. وشريت هذا porte-monnaie جاي في ال gold، حاجة simple وشابه يعني. خلصته ب50,000. صراحة عنده صوالح بزاف شابين من هذا اللي شريت من عنده، حتى كاين اللي جايين شوية كبار، كل وحده وش راهي باغية، كاين اللي تبغي كبير كاين اللي تبغي صغير. عجبني جاي ظريف. ايضا شريت هذا التنيسه ولا Converse جاية في ال blanc simple، ما فيها والو، juste هذا الخطوط اللي جايين بال noir. هذه قال لي دير 170، خلاها لي 150. وشريت هذه الطابليه تاع دار، صراحة la couleur تاعها ما عجبتنيش، juste من فيها هذه اللي جاية هنا سربيتات الصق، en plus جاية تاع بلاستيك يعني مليحة للماء. لقيتها ب25,000، وكاين اللي لقيتهم simple وما فيهمش هذه السربيته اللي هنايا، ايضا لقيتها ب25,000. هذه من فيها سربيته، شغل بغيت نربح سربيته معاها. نروح في المشتريات تاع مرت خويا. شريت هادو les auras يجوا عند الدوش ولا ديريهم في الباب تاع البالكون ولا نحلها معاكم. شوفوا الشكل تاعه كيفاش يجي. قالها 50,000، خلاه لها 40,000، شاد زوج ب80,000. صراحة ساومتهم في البلاد كان قالها 55,000. يعني صراحة هذا المعرض فيه bon prix. ايضا كنت شريت هادو les crêpes، واحد في ال argenté وهذا في ال noir بال argenté، وفيه ال doré. شوفوا فيه هنايا كشغل زوج تاع هادو السنان، خلصتهم زوج ب10,000. الاكسسوارات تاع الشعر مازال ما شريتش، هادو اول حاجة كنت شريتهم الاكسسوارات تاع الشعر. وايضا كما حطيت لكم في واحد ال post هادو المنظمات اللي كانوا عجبوني، كنت شريت وحده في ال rose ووحده هذه كما راكم تشوفوا، هذه اللي على الشكل اللي جاية على شكل هكا مربعات من الداخل. راني نظمت فيهم هنايا ملابس داخلية وهنايا les pointes تقاشر بهذا الشكل، صراحة جايين شابين. عاودت رحت عنده اليوم باش نشري وحده اخرى، لقيته يعني ما عندوش، كملهم. وهذيك ال rose اللي شفتوها معايا في ال poste كنت عطيتها لمرت خويا، وعاودت شرات هذه تاني في ال bleu باش ديرها لولادها، وحده للبنت وحده للطفل. صراحة هادو تاني شابين وتلقاوهم تاني bon prix. وشريت هادو les rouges à lèvres 10 mille، 4 ب40 mille. شريت فيه هادي la couleur نسواتشيلكم، جاية rose، وهادي رايحة لل marron، وهذا منا فيه gloss ومنا normal، وهذا اللي في ال rose، rose clair، هذا تاع كل يوم. هادو هما المشتريات تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم واستفدتوا، والى الملتقى ان شاء الله. وايضا ما تبخلونيش ب j'aime والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، والى الملتقى، نحبكم، السلام عليكم.